السلام عليكم البنات، كي درتوا؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير، اموركم مزيانه؟ نتمنى تكونوا في افضل الاحوال يا ربي وفي صحة جيدة، ويلقاكم هذا الفيديو هذا بخير وعلى خير يا رب العالمين يا ارحم الراحمين. فيديو جديد على قناتكم قناة ناديه، مرحبا والف مرحبا البنات. بداية اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. البنات كما عودتكم وكما العادة كما ديما، فيديو كيهضر على الاقتصاد، التاويل، التدبير المنزلي بصفة عامة. مهم بنات، الفيديو السابق كنا هضرنا على درنا التحدي ديال درهم في النهار، وكنا درنا فيه جدول ديال 54 يوم. المهم بنات، كنت قلت لكم ما حددتش لكم المدة، يعني هي 54 يوم، ولكن اختي كمليه الوقت اللي بغيتي. وهضرنا البنات على القرعة ديال 20 درهم. بالنسبة للقرعه ديال 20 درهم البنات، عندي فيها افكار مزيانين وغادي نشاركهم معكم دابا الا بغيتو ديروا بهم، علاش لا، افكار زوينة البنات. صراحة ماشي الفكرة ديالي، ولكن البنات اللي هضروا معايا في الواتساب هما اللي طيحوا لي هاد الفكرة هذه في بالي. البنات، بالنسبة للعيال، كاين شي عيالات اللي ساكنين مع ديزاتهم، مع الشيخ، مع اللويسات، مع عيالات اللويس، يعني كيكونوا 4 ديال عيالات اللويس ولا 5 في الدار، كيكونوا باقيين اللوسات بلا زواج حتى هما كاينين في الدار، كيكون هكا الشيخ العدوزه وكلشي، وكيكونوا البنات باغيين يبدلوا شحال من حاجة في الدار، بحال مثلا باغا تبدل اختي الصالون، باغا تبدلي الريدوات، باغا تصبغي، باغا شحال بزاف ديال الحوايج. شحال هادي البنات كان الراجل كيدير هاد الشيء هذا، كان مصروف العيد كبير، رمضان، الدراري، الصير، المدرسة، ورغم ذلك تيصبغ الدار، كيبدل الصالون، كيدير شحال من حاجة. حاليا البنات ما بقى الراجل، الله يحسن ليه العوان، الراجل يلاه ولا كيفوت الدخول المدرسي كيبدا يخمم في رمضان، كيفوت رمضان كيبدا يخمم في العيد الكبير، كيفوت العيد الكبير كيبدا عاوتاني يخمم في الدخول المدرسي، والدوره كدور البنات، وعاد المصروف غلا، الخضرة غلات، اللحم غلا، الدجاج غلا، يعني راه البنات غير القمح داك الاخر سمعت البارح بانه ولا داير 130 درهم للعبره بالنسبة للناس ديال البادية، يعني فين غادي يرد راسو هذا الراجل. المهم اختي، الفكرة ديال 20 درهم الا كنتي كاميرا كربة بيت راه تقدري تشري غير من المصروف ديال الكوزينة، ديك 200 درهم اختي انا اللي كنقول لك ديال 15 يوم في الكوزينة، الا كان كيعطيها لك راجلك، الا كنتي كديري بكلامي وكنتي كديري 200 درهم في 15 يوم في الكوزينة، هذيك 200 درهم اختي حيدي منها، نقصي منها، حاولي انتيا كاع ديك 15 يوم يعني تكون عندك فيها 40 درهم، حيدي منها 40 درهم وتقداي غير 160 درهم، وهذيك 200 درهم هذيك 20 درهم خبيها. اولا بالنسبة للدار بحال هكا، الدار الكبيرة اللي كيكونوا فيها العائلات يعني مجموعين فيها بزاف، يعني كاين اللوسه، كاين اللوسه، كاين مرت اللوس، كاين يعني فهمتوا، كل وحده دير مبلغ وجمعوا دوروها بيناتكم، ديروا دارت بيناتكم، ولكن ديك دارت اللي غديروها ماشي اليوم تشد هادي وغدا تشد هادي وغدا تشد هادي، لا، نتوما باغيين مثلا تفرشوا بها الدار، باغيين مثلا تفرشوا بها الصالون، بحكم انكم ساكنين في دار وحده، ديروا 20 درهم للوحدة اولا 10 دراهم للوحدة، فهمتوا؟ 10 دراهم للوحدة غادي تجيك مبلغ زوين في العام، 20 درهم للوحده راني قلت لكم شحال غادي تجيكم، يعني كل وحده دير 20 درهم السيمانة وجمعوا، فهمتوا؟ العدوزه تعطي، اللوسه تعطي، مرت اللوس تعطي، يعني جمعوا. عرفتوا الا كنتو غير بجوج بيكم راه تبارك الله راه فيها الخير والبركة، عاد مسحك لك كنتو 3 ولا 4 ولا 5 في الدار، جمعوا البنات فرشوا بها، حيت ملي غتجمعوها ما يمكنش لكم تقسموها، نتوما غتجمعوها على هدف معين. مثلا اختي باغيين تبدلوا الريدوات ديال الدار، اولا باغيين تبدلوا الطلامط ديال الصالون، اولا باغيين تشريو زربيه الصالون، اولا باغيين تصبغوا، اولا باغيين ولا باغيين ولا باغيين، عطا الله، ولا باغيين تاخذوا الذهب، ولا شوفوا نتوما اشنو الشهوة ديالكم فين ماشية، ياكوا البنات. يعني هو راه ملي كيكون الهدف عاد كتجمع الفلوس، اما الا ما كانش الهدف راه ما كتجمعش الفلوس، راه كتجمعيها وكتقولي وصافي راه ناخذ من هادي، راه ناخذ من هادي، راه ناخذ من هادي، وصافي وكتمشي بحالها، حيت ما عندكش واحد الهدف على الجمع ديك الفلوس. المهم اختي جمعوا هاد القضية، هاد الدار ديال 20 درهم، هاد القرعة ديال 20 درهم البنات، بالنسبة للناس بحال هكا العائلة الكبيرة ملي كتكون مجموعة في دار وحده راه مزيانه لكم بحال هكا بزاف. واخا اختي تكوني غير انت ومرات لوسك، هي دير 20 درهم وانت 20 درهم، راه عطا الله ما ديري بها، اولا دخلوا معكم بحال هكا عدوزتك هي 20 درهم، المهم راه عطا الله البنات ما يديروا بها. بالنسبة للعيالات اللي مثلا باغي ياخذوا بها الذهب، باغي ياخذوا بها مثلا الذهب وما فهمتوني، ما كيقدروش يخليوها في الدار، يعني اي حاجة كتجمعيها في الدار كتمشي، حيت الاغلبية كيجمعوا في القرعة ديال ال confiture، غير كتبغيها كتحلها تهز منها، اولا كيجمعوا في داك المشيش، هي ما كاين احسن من القلة ديال الطين في الصراحة، ولا كيجمعوا في داك المشيش غير كتسالي كدير ليه موس كتحسكو وكتهز. لا ها انت اختي ديري واحد الحل زوين، تشاركي انت شي صاحبتك ولا انت وشي جارتك ولا يعني شي حد اللي كتحطي عليه راس اللي كتثقي فيه، ومثلا في الاسبوع مثلا نتوما 5 في الاسبوع تجيكم 100 درهم، زيدوا الاسبوع الجاي 100 درهم ودي اختي ديروا la compte في البنكه. وخليوها مده ديال عام، وملي تخرجوها ديك الساعة قسموها. هذه هي فكرة زوينة بالنسبة للناس اللي كياكلوا ويديهم ما كيقدروش. اش خلاها خالي مسكين الله يرحمه، كتحرقهم، ما كيقدروش يخليوها في سميتو، ما كيقدروش يخليوها في سميتو في الدار، يعني كيهزوا منها. المهم هذيك كفكره، هذه القرعة ديال 20 درهم البنات راها زوينة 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 بزاف، وراه الا بغيتو تستغلوها بحال هكا كمجموعات راها مخيرة كاع وكتكون احسن. وبالنسبة للبنات ديال دريهم راه ماشي شي حاجة كثيرة، ديال دريهم راه ماشي شي حاجة كثيره، انا راني بديتها وغادي ان شاء الله الرحمن الرحيم ملي غادي نكملها راني غنشاركها معكم، وحتى ديال انا ان شاء الله معكم حتى شهر 11 ديال العام الجاي، وغادي نوريكم حتى ديال 20 درهم حتى هي راني بديت فيها. المهم البنات كما قالت لي واحد البنت البارح، قالت لي والله انا دي اختي لا عندك الحق، راه بالمرات غير مول الحانوت كتبقى غير كتكوني عند مول الهري وكتبقى خاصك درهم وكتحشمي تقولي خويا تنجيبها لك. ايوا شتي اختي، شوفوا ديك الدرهم راه هذيك النهارات، بلاتي بلاتي واحد القضية ما شاركتهاش معكم. ديك النهارات واحد السيدة قالت لك غا الصريف اللي تيدير اللي كيحطوا راجلها عند حدا التلفازه هكا وداكشي، قالت لك جمعت منه، قالت لك ربعاوات 10 عشراوات، شفتي طاحت ليا، قالت لك جمعت منه، قالت لك ربعاوات 10، قالت لك بالمرات كتلقى غير 2 ريال. المهم كل مرة شحال كتلقى، قالت لك جمعت لاله 1500، دارت بها stock ديال العطريه، ماشي stock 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 كبير، ولكن المهم مشات جابت بها العطريه وخباتها. هاد السيدة هادي كتوجد البيت الخزين، كتقاد في بيت الخزين 1500 جابت لنا العطريه، قالت جابت لنا الخرقوم، ربعه ديال الخرقوم، نص ربعه ديال التحميره، ربعه ديال الابزار، نص ربعه ديال السكينجبير، وشي شوية ديال الكمون. المهم قالت جبتهم، قالت درتهم في ميكاكا، قالت وخبيتهم. قالت انا باقا عندي العطريه، وملي جمعت هاد 1500 هادي بانت لي تجمعت، قالت خفت نخسرها مشيت جبتها عطريه، يلا وخباتها. يلا اختي ما تنفع. شوفوا البنات راه كلشي كينفع، راه غير 10 ريال ديك الاخرى كتنفع. واخا اختي دابا غادي ندوز البنات، غادي نجاوب السيدة اللي قالت لي ما يمكنش توفر. اختي الشهور اللي كيكونوا صعاب في التوفير هما شهر 9، وانت قلتي شهر 9 كيكون سهل في التوفير من ابتداء من شهر 9. اختي ما قلتش شهر 9، الا قلتو راه نكون قلتو غير بالخطا، انا كنهضر كنقول لكم من شهر 10 والفوق. اما شهر 9 الله يحسن العوان، راني قلت البنات راه ما رديتوش ليا البال، شهر 9 اختي راه فيه المدرسة، الله يحسن العوان. انا كنهضر من شهر 10 حتى شهر 12، بداو بشهر 10، شهر 12 ماشي غتحبسي التوفير، راه غادي تكملي غير هي شهر 12 وشهر 1 وشهر 2 شوية ما كتحل عاوتاني حتى لداك شهر 3، يعني شوية الله يستر كتكون القضية مأزمه شوية. المهم هذه كتكون على كلشي ماشي غير على واحد ولا جوج، هذه انا عارفه، عرفتوا تقريبا ملي تزوج ديما الوقيته هذه كتكون مزيره. المهم اختي شهر 10 كيدخل البرد، علاش انا هضرت على التوفير في شهر 10 وشهر 11 وشهر 12 شهر، شوفي شهر 10 كيدخل البرد، وفي ايامات البرد اختي ممكن انك توفري. البرد البنات تقدروا توفروا فيه على سميتو على الشتاء، ويلي على الصيف، هادو ولا الراجل على الصيف، يعني الماكلة ديال البرد اختي ماشي هي الماكلة ديال الصيف. الماكلة ديال الصيف اختي خاصك تقلي، خاصك تصاوبي شلايض، خاصك تقادي وتصاوبي والطابله منوعة ومقاده ومصايبه، هادشي في الصيف، حيت بنادم ما كيبقاش يقدر ياكل، خاصك تحزري المعدة وتحزري العين باش تاكلي ياكي. واغلبيه الماكلة ديالنا كتكون خضار وحوت ودجاج. الشتوى اختي لا، الشتوى كتقدري ديري غير القطنيه، يعني تقدر كتلعبي على القطنيه بزاف. واش فهمتوا البنات؟ كتلعبي على القطنيه بزاف اختي. الشتوى راه حتى الخبز ما كيبقاش تستهلكيه بزاف، كتولي تلعبي على القطنيه بزاف. يعني القطنيه اختي راه رخيصة على الخضرة. المهم انا كتجيني الماكلة ديال الشتا كتكون رخيصة على الماكلة ديال الصيف. بحال مثلا اختي تقدري ديري تنوضي مثلا ديري مثلا لحم الراس بالحمص، اولا الكرعين ديال الغنمي بالحمص، الكرعين ديال البقري بالحمص. تقدري اختي ديري عديسه بالقديد، تقدري ديري اللوبيا بالقديد، تقدري ديري عديسه بالكفته، تقدري ديريهم غير هكاك بلا قديد بلا حمص بلا كرعين. تقدري مثلا ديري رفيسه بالدجاج البلدي ولا رفيسه بالدجاج الرومي، تقدري اختي ديري باداس، تقدري ديري رفيسه العميه، تقدري يعني كتولي تقلبي على الماكلة السخونه، الماكلة اللي غتدفيك انت وليداتك، والماكله اللي غتدفيك انت وليداتك راه هي القطنيه ولا هادشي الاخر اللي ذكرت. يعني ما يمكنش لك ديري مثلا في الشتاء تنوضي ديري شلاضه. انا البنات الشلاضه في الشتاء ما كنبقاش نديرها بزاف، قليل وقليل اللي كدير الحوت، وما كنديرش ديك الشلاضه البارده، كندير الشلاضه الاخرى. المهم غير باش تعرفوا، يعني بحال ها نتوما البنات، والله الا كنهضر معكم معقول وعن تجربه. بحال ول البارح انايا هاد الايامات هادي، هاد السيمانة هادي، ديك النهار كانت الشتا خيط من السما، الشتا عرفتو الشتا نيت، جبت جوج ميكات ديال اللوبيا من هي الكمية ديال الماكلة كتضاعف. ماشي بحال الكمية ديال الماكلة ديال الصيف. ولكن البنات راه واخا هكاك راه القطنيه هابطة في الثمن. والقطنيه البنات الاغلبية بحال مثلا ملي كنمشي للعروبيه كنجيبها، ولا دابا هاد السيمانة هادي داز حدايا واحد مول triporteur عرفتو الحمص 160 ريال. والله البنات اللي خفت منه خديت غير واحد شوية. المرة الجاية ان شاء الله ملي غيجي غنزيد منه، عنده بزاف. عرفتو طياب وفن غزال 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 البنات، ما نعاودش لكم عليه. العدس ب 10 دراهم، سميتو الحلبة ب 10 دراهم، الروز ب 10 دراهم. عرفتو تبارك الله واحد مول triporteur عرفتي الاثمنه عنده خيالية، ما تيقياش. تقدري لدرجة انني ما خديتش شي كمية كثيرة خفت منه، ولكن قال لي راجلي المرة الجاية ملي ندوز هبطي عنده خدي من عنده. المهم البنات خلينا في الموضوع ديالنا. الماكلة ديال البرد كتكون هابطة في الثمن على الماكلة ديال الصيف، وما كتكونش الخضرة حتى لا جبتي الخضرة قليل فين كديري طويجين، وقليل فين كديري بحال هكا، لا درتيها في كسكسو او لا درتيها في سميتو في الصوبه. اما الاغلبية البنات، انا الاغلبية كندير بصاره، هذاك البصاره بالجلبانه والفول. واصلا الجلبانه والفول انا عندي، يعني جايباهم، كنت جايباهم معايا من العروبية دايرهم في الفريغو، يعني فهمتوني. كنمشي بالمرات للبلاد، كنمشي للرحبه، راه تبارك الله في الرحبه العدس راه 140 ريال. يعني شوفوا البنات راه شي اثمنه كتلقاو في القطنيه، راه ماشي هي الاثمنه اللي كتلقاي في الخضرة. الخضرة دابا حنا عندنا هنا في السلام راه مطيشه دايرة 11 درهم، البطاطا دايرة 180 ريال. يعني البنات راه شي اثمنه عندنا هنا خيالية. داكشي علاش انا حنت دابا انا اليوم الاخر عندي في التقضيه ديال 15 يوم اللي كنت شاركت معكم. دابا غدا واحد في الشهر، غدا ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نمشي نتقدى الخضرة ديال 15 يوم. غنمشي اختي لا زهره ما نقدرش نتقدى من هنا. اويلي مطيشه راه 220 ريال، راه 11 درهم، وماشي حتى شي مطيشه مقوده، راه كاملة صفرا، ما تلقيش حتى ما تقردي فيها. المهم ما علينا اختي، الخضرة ديال النوع الغذائي ديال البرد راه كيكون رخيص على النوع الغذائي ديال الصيف. هادشي علاش انا هضرت على التحدي تبدايه من شهر التحدي تبدايه من شهر تلفوني ولادي كيغوتوا. التحدي تبدايه من شهر 10. غير توكلوا على الله البنات. وراه شوفي قسما بالله العلي العظيم، شتي اللي نيت مزير وباغي يوفر وباغي سميتو، راه والله اختي بالمرات لا تبدايها من حتى من شهر، حتى من العيد الكبير. صافي ملي كتشوفي راسك تزيرتي وكتشوفي راسك ما تحتك، بالخصوص لا جاتك شي ازمة بحال ديك الازمة اللي كانت جاتني انايا، راه وليت كنقول اشنو، واش انا بنادم دابا؟ واش انا بنادم؟ علاش ما كنتش كنوفر؟ علاش كنت لي صورتها كنخسر؟ كنطيح عندي غير 100 درهم كتبان ليا خارجه خاص تبان ليا خاصني نخرج ونتقهوى، 100 درهم بجيبي كيبان ليا خاصني نخرج ونتقهوى. وهذيك الساعة كاع كنت كنتخلص انا، واحد الوقيته كنت وليت كنتخلص من اليوتيوب. اش نقول لكم، قبل ما نشدها كندير لها طريق نشوف فين غاده. ماني اختي على هاد الحالة هادي. المهم الناس اللي كتعرفني راه عارفه ناديه كيفاش كانت وناديه كيفاش ولات. والله اختي قسما بالله العلي العظيم الا دابا لقيت غير هادي كنحيدها نخبيها، كتنفع ماشي ما كتنفعش. وشوفوا البنات وواحد القضية اخرى، الا صرفوا الفلوس، صرفوها، راه الصرف فيه البركة وكينفعك. اما الا خليتوها ورقة، مثلا كانت عندك 100 درهم ولا 200 درهم ولا ورقة وخرجتيها راه ما كترديهاش. صرفي اختي الفلوس وخرجي داكشي اللي خاصك. بحال مثلا باغا تجيبي نص لتر ديال الحليب، خرجي معاك 4 دراهم، جيبها. حيت لا خرجتي معاك كثر ويلي غادي غتوقفي قدام مول الحليب تقولي وندي هذيك ما فيها باس، راه نديها معايا ونمشي. فهمتوني اش بغيت نقول ولا لا البنات؟ التوفير ثم التوفير ثم التوفير ثم التوفير. اللي ما قدتش على التحديات توفر، واخا غير 10 دراهم في السيمانة، واخا غير 5 دراهم في النهار، واخا غير درهم في النهار. وفري اختي، وفري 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 وفري. واحد النهار تخشي في جيبك تلقاي ما تجبدي. وفري اختي. المهم هذا ردي على السيدة اللي قالت لي ما يمكنش توفري في هاد الايامات هادي. حيت اختي شوفي هاد العام رمضان في شهر 2، ياكي رمضان في شهر 2، راه خطاك هاد الايامات هادي. رمضان اختي في شهر 2 تلقاي تحت منك غير شي حاجة بعدا. غيخرج رمضان في شهر 2، انت رمضان تبارك الله انت عارفه فيه المصاريف، ومن وراها محمد المهدي لا يرضي عليك وليدي، ومن وراها البنات كاين سميتو عندك شهر 2 في رمضان، والاخر ديال رمضان فيه الكسوة ديال الدراري، ومن ورا رمضان البنات كيبدا يوجد العيد الكبير. وبالنسبة لي قالت لي اختي منين غنوفروا، راه ما عندناش اختي. شوفي انا كنعرف انا عيالات تبارك الله قادات، والله العظيم لو واحد السيدة الله يطول لنا في عمرها، لا داعي للاسم ديالها ولا للذكر ديالها في القناة، الا كان كيعطيها راجلها 20 درهم وكانت كتوفر منها، كتقدم منها، وعندها الوليدات، عندها الولاد، وكاينه مرت ولدها، وكاين تحفيده، 20 درهم كتقدم منها وكتوفر منها. حيت هذيك 20 درهم لو وفرتي منها غير 2 دراهم في النهار راه ديري بها الفايدة. اشوفي اللي باغي يدير راه كيدير، واخا غير من 10 دراهم، واللي ما باغيش يدير راه واخا تكون عنده حتى 10 درهم ما كيدير حتى شي زفته. والله البنات كنهضر معكم معقولة صراحة، قال الكلمة ديال الحق راني كنقولها لكم، وكنهضر معكم عن تجربه، وتنهضر معكم بحرقه، كنهضر معكم الهضرة خارجه من قلبي. راه بصح نيت انا راني كنت واحد الانسانة اللي اش نقول لكم، اللي غتنخرج مثلا حسباتها كتقاضى، عاد كنتفكر انا حتى كتقاضى عاد كنقول ويلي فلوسي فين مشات. جمعوا راسكم البنات، جمعوا راسكم. اصلا راه هاد الوقيته اللي جاية راه وقت خايبة بزاف. وشوفوا دابا غير الذهب راه قال لك ولا ب 800 درهم للغرام، 16000 ريال. قال لي راجلي غير الصباح بحال شتي شنو صرفقتيني. يلا وفين غادا الوقت؟ وغير السلك ديال النشير، السلك ديال النشير كنت كناخذو انايا، كنت كناخذو بدرهم ياكو. مشيت البارح تقطع لي السلك في السطح مع الشتا، ومشيت باش نجيب واحد اخر. عرفتوا بشحال خديتو البنات؟ خديتو ب2 دراهم المترو. يعني كلشي تزاد، كلشي تزاد البنات. وجمعي اختي راسك وعارفي راسك شنو كديري. المهم البنات، وبالنسبة للسيدة اللي قالت لي يا اختي انا راني كنبغي نقتصد، مثلا كنمشي عند الخضار وكنكون باغا ناخذ غير نص كيلو، نص كيلو من الحجر، وفي الاخر كنلقى راسي واخده 3 كيلو، 4 كيلو، 5 كيلو. سمحوا لي البنات، مشيت سكت ولدي كان كيبكي، عاد جيت باش نكمل معكم. بالنسبة للسيدة اللي قالت لي شوفوا البنات شحال كنضرب تماره في الفيديو، وديروا لايك الله يعطيكم الستر، ديروا لايك وديروا شي تعليق زوين الله يجازيكم بخير. بالنسبة للسيدة اللي قالت لي كنمشي عند الخضار كنبغي ناخذ هكا نص كيلو، نص كيلو، نص كيلو من الحاجه، ولا كيلو، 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 وملي كنشوف الناس كنحشم وكنصدق واخده 2 كيلو. علاش اختي غتحشمي؟ مال هذوك الناس غيخلصوا لك هذوك 2 كيلو ولا 3 كيلو اللي خديتي؟ علاش اختي غادي تحشمي؟ واش شتي بالمرات كنمشي عند الخضار كنكون محتاجه جوج حبات ديال البطاطا، كنمشي نجيبهم ونجي. علاش غادي نحشم؟ وما شتيش الناس اللي كيتقداو لا للشهر ولا ل 15 يوم كاع ما. انا نقول لك واحد القضيه، واحد النوع ديال الناس معايشين معانا نيت تبارك الله عليهم، ما كيتقداو لا للشهر لا ل 15 يوم. شي حتى التقضيه ديال الشهر، داك التموين ديال الشهر اللي كنهضروا عليه حنا و stock وداك الشيء، ما كيديروش هما. كتخلي فليساتها في جيبها ياك اختي، وكتبقى تقدى النهار النهار. هادو ما شفتيهمش نتيا، لدرجة ان مثلا باغا دير طويجين، اشنو محتاجه في الطاجين؟ محتاجه فيه شوية ديال البطاطا، شوية ديال الخيزو، شوية ديال اللوبيا، شوية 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 من الحاجة ياكي. كتمشي كتجيب جوج بطاطات وجوج خيزوات ولا خيزوه وحده وشوية ديال اللوبيا وشوية شوية مطيشه وشوية شوية من الحاجه. شحال كتخسر في هادشي كامل؟ ما كتخسرش فيه حتى 10 دراهم، وكترجع بحال تصوب الطويجين ديالها. اولا مثلا عند مول الهري باغا اليوم دير العدس، كتمشي تجيب رابعه ولا نص رابعه ديال العدس. ما شتيهمش اختي هاد النوع هذا؟ جمعوا راسكم البنات، جمعوا راسكم. راه شوف واحد القضيه، راه العين طماعه، راه العين حتى هي كتزيدنا لشي حوايج اللي فوق الطاقة ديالنا. النفس هي كتزيدنا لشي حوايج اللي فوق الطاقة ديالنا. شوفوا وهذوك الاشهارات ودوك الشيء، داك الاشهارات اللي علاش هما كيديروا الاشهارات وكيديروا علاش دوك الاشهارات؟ كيغريونا. بالنسبة للناس اللي كتمشي للاسواق الكبرى، دوك الاشهارات كيغريونا ودوك les promos. اجي حق اختي هادي فيها promotion، هادي فيها promotion. شوفي اختي، البرومو هي ملي كتكون كيديروا لك ثلاثة الحاجات، اربعة الحاجات، هذه هي اللي كتسمى promotion. اما اختي مني حاجة كينقص، مثلا كتكون دايرة 20 درهم، كيشدوها كيحيدوا لك منها، كينقصوا لك منها 20 درهم، كيديروا لك مثلا 19 درهم والفاصله، وراه هي هي، وكيكتبوا لك عليها تخفيض، عروض. هادي راه ما تخفيض ما والو، هذا راه قالب، راه ما كاين لا تخفيض لا سيدي زكري. المهم البنات، كنتمنى نكون وصلت الفكرة ديال القرعة ديال 20 درهم، كنتمنى تكونوا فهمتوني شنو بغيت نوصل لكم بالفكرة ديال 10 دراهم. ديري اختي سميتو، ديري اختي الا كنتي انت وعيالات الويسك ولا سميتو، تجمعوا في هاد 20 درهم، تفارضوا فيها، راه فيها كيجي فيها مبلغ زوين وراها ساهله ماشي صعيبة بزاف. و20 درهم السيمانة راه ماشي شي حاجه. نقولها كاع الراجل، قولي عطيني اخويا 20 درهم السيمانة، راني باغا ندير قرعه غير بيني وبين نفسي، حيت كاين الراجل اللي كيخاف من قوة العيالات. المهم والقضية ديال درهم اختي راه زوينه، الا بغيتو ديروها راه زوينه، لك حرية الاختيار. وبالنسبة للسيدة اللي قالت لي على التوفير، والله اختي لا التوفير في الشتاء ماشي هو التوفير في الصيف، والماكله ديال الشتاء والله اختي لا كتكون رخيصه. وانت اختي بقاي تمشي عند مول الخضرة ياكي، تبقايش اختي. شوفي راه عيب تاخدي 2 كيلو، خدي الصندوق، خدي الصندوق، سمعتيني؟ بقاي تاخدي من عنده الصندوق ولا خدي من عنده، قولي شوف انا غادي نجي نخلصك ورا ليا الحانوت كامل، حشومه تبقى باركنا تبيع في هذا الشيء هذا، بقاي تحشمي تجيبيها في راسك. المهم بنات، كنتمنى نوصل الفكرة ديالي وتكونوا فهمتوني اشنو بغيت نقول. والى اللقاء الى فيديو اخر باذن الله، وما تنسونيش من الدعم ديالكم، الله يجازيكم بخير.